كبيرو يا بوردي لخوج المقار خو مخطوط بالرنجار خو شاركا مديقار خو قلقي كذو سام محمد حشي دها مرحبا. أول الناج ويجستن بروبلم هاي بكت كوي متخنال زي تولد نساء يليك أنا زالو من نارم أبات بيت جارج حد بنو مليك قالوا مليت قالوا هرشي هرزان هرشي كيشال دلاك اللي زالون دلاك اللي تال زجبوسا أبات بيجين حل درحبي نسام قارن كفتمات نبويما مربرب ياردو زال أخات ناردما حلقة الصبح التحيبة نول نارنا أزول أنت كولدي بيولدي أواي يليك وضيع حوازايو. إيه صح لا أنت قاردنا مول قبتي مفتان ناريو كرزة كسب كاي شمات إنكي سيحتو بينا الله إيه الزبهر لي هم مستمت كوزهانة سا كي كورانجي استنهار كي كورانجي ميقل زون ندي سوزا كورانجي أنت سوزا كورانجي زهر خسا يا سيمو تبارك بيشلوحال صوت بيه. سوزي سات سا يبادنا حلكو كدي سهان سجارني جبانا إيه أزوسا قراي لو زال شنرم لكن ولانا لكن زنا حلبة مرخوة أخوات النار هاي قرآن نارم بيندا الزون ولا هنا إيه حجيس بقرانجي سبات إنه نكأتر مع قرانجي نركب كهنا أوكي نيك قران زنا وناشانا تحي بتيجلمتي تيهلن تتليتا زاخ سلات سهانة ساعة تبغى بريك لو زال كتا متنفس حل أزوسا كل زنام زاسد نمشي نولانا وخات زالة وخات السزالام سكر زالام كل شيء يستال نولانا ما زبيل حجيس بنركب كهنا كشون قبل ما أسر جيرة خام يا سيمو تبارك نكرمني جبانا كوت وقت يدي جرا قمنا رخو بيندا إيه كود جرا إيه ما الزبير لي تكشوا أبا حرف من كل زي جلسة لوح بدير لوح به كبير تكشوا كبير قدير نار كبير تكشوا يكتب لي تيح رحل بايتي كلام رصاص بكتب حل الزبير لي أخاخ مكتبني قال حسا ليت ما مدي بدي لا يزول ليت بالخال خط قامت قومس ليلزال الزوكت بنت زت لي مدوني وكبر ليت مكتب ملتها لا أيزو تليتي ما زي لما تخسا الزوي ما شبوخ ما روح على المكتب تقلق الزوي ما ماشي ساعة دين يقول لك هنا ملوحه للحسنارنا راتبه يب أوكي لوحه منك أبا نارنا براسة يد ابن ديانا خميس التجمع ماج بعد بك أجن ليتي ما سروا براسة زال بتاعي براسة جيل نجبانا الزوي نبيحس ما لوحة كابال براسة بايتي بيان من اللي أنت تنافق بوزينارا لوح خنيجي هم كتكو مكتب لي لا أيزو بتأيد كتبها أنا يتريب بتأيد أفر متي حفر أنت متي حفر أنت أوكي تايب ولا كل تايب تجنيامه أوكي هذا زون ده كوتين كلام جاي لو ما زوجته سات بحدا من كيجما كلام بوكي مثلا كيجين زيتاو يلك من جبانا الزون يقولي من بالحما ما بين زبلين كنت سيد كحخ الزون ديبيت بتقولك ناشانه ديبيت مقالة بتخبى ذا هيلم الناج قارب نزلقانا كل زوم التقران جايبه تكشوت آسبه كربي جحد أنقبل تقاه أنقبل ويرك فوزا كبابا أنقبل كبابا كبابا أوكي أنقبل مختاني زون إيه صح الزوج حمد زوني لك مما أنت حمد ملتا جحد زون وما نلاقي تام كربي تكشو ميتي سواح تو تدبل بها أمام بك الأحزان هذا رسا الزوج لك تاش متكتوخ الزوم دي يخون البين ده يتما شمل ما شاء الله الزوين بنت زليكني ما ين أنت قرآن جاي على السوفيز بتسلل زليك خدمة تكشو قرآن زي خسا كيف حياة متابقة ديال كيف حياة لوحل توقع خد بهم هالقار بتوقع بروك تستعمل الزو قال لقار محرمة نوالما كيف حياة نقرانا كيف حياة إنسايد ذكر النساء سموني استخزال سنتي مستخزال زال كل زوم استخزال نسامتين عنا الزو بهن لقرآن زبورت خسا أبقى أرى الزو بتتابقى الزو بهلك كلام مسبر الهول كلام مسبر خيامج جاراج خو أحلاج خو مرينيج خو كله ذكران جيبي نسامتي ما شرقي لخما كبير كوان وحق تكيد جبل ما كبير خميتك خابت جبلال الزو لوح يستوحال سورة البقرة توقع ما يقلزو الزو يك آمن الرسول يكرال شرط حفظ التام يكرال أخاختك تواخذ شيء زبورت خسا أسحلك كلام يجي كلام رخي كشيش شما شوم زود سباب روحن كلام مسبر الزون كلام مسبر الزون أصل الزون كلام مسبر الزبهر لي خش غير ذكران جاي بترجبكم كبير تخنا التاجر تليتي ما ولد يسوع
كشو ضعيف النار ما دكاني دل جزال حراشي خنزال نسيب زوي نسنا مدرسة هنا شال منبرتي زوي النارامي أوكي إذا حد أسوق جاراج إيه وايديوكا ولدايتي ينسمو زبهلي كي مدرسة يسبالو كي مدرسة بحجيس بتلم ده تلم ده مشيش تحرت أما تبهر لي أخاف ذيك فتخ ساعة أحمر سنة أم تلم ده أحمر مدرسة يلوما رسم كنا نوع كان ما يصير لا سوا على يدي استخال لا سدو سجيسو حجيس بزود مشيش تانك في الرقب كنا نارا يبزالو كذا البهم كا زود بزال صح الرقب كنا نارا ما زوجت بيجي لكن مدرسة كفوني من ليت يتقولان جيبه يا شو زينارا هالشي نارا كتبوا شيء الزوجي مدرسة كبير ومفالس ها الزي واحد قال كتب تجنان أنا شيخ نيلينا نخاي أنا تهاي خابي ما الحد اللي جبته أخو كيمي كبيرو يا بوردي لخوج المقار خو مخطوط بالرنجار خو شاركا متيجار خو قلقيب يا بوردي لخوج المقار خو مخطوط بالرنجار خو شاركا متيجار خو قلقيب بكاء وتذكرة البكاء نبي بكالي سروري فانكذبي ألف لام كتب زالبي دين وإيمان تطور صبري وصلاة تطور همستعيدو بي نبي تزيوم تطور نبي غارخو دراربي جنة شيربي نبي فوجبي حيزرو حي اوكي عليت انه كان رسخه